رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. لقوم يسمعون. لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة. وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. फिर से पढ़ें, ज़ेर ज़बर पेश का ख्याल करें. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ومما नहीं, ومما. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر
ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا فاسلكي سبل ربك ذللا فاسلكي سبل ربك ذللا سبل ربك फिर से फसलुकी فاسلكي سبل ربك ذللا रब्बी का नहीं है रब्बी की है ध्यान से पढ़ें फिर से फसलुकी فاسلكي سبل ربك ذللا रब्बी की दुलूला ربك ذللا फसलुकी सुबुल रब्बी की दुलूला فاسلكي سبل ربك ذللا फिर से पढ़ें थुम्मा कुली ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا लंबा करें सुबुला भी नहीं है रब्बी की भी नहीं है फिर से फसलुकी है सिर्फ ठीक है फसलुकी सुबुल रब्बी की दुलूला فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج नहीं है يخرج من بطونها يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه شراب مختلف ألوانه फिर से पढ़ें يخرج يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس فيه شفاء للناس شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا لكي لا يعلم بعد علم شيئا لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق والله فضل بعضكم على بعض في الرزق بعضكم على بعض في الرزق بعضكم على بعض في الرزق في الرزق في الرزق
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فما الذين فضلوا براد على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون وبنعمة الله هم يكفرون وبنع नून के नीचे क्या है उसको और बारीक करें ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا شيئا ولا يستطيعون يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا
وجهرا وجهرا هل يستوون هل يستوون هل يستوون هل يستوون الحمد لله الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل फिर से पढ़े अहदुहुमा दाल पे क्या है फिर से पढ़े वضرب الله وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على شيء وهو كل على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير أينما يوجهه لا يأتي بخير أينما يوجهه لا يأتي بخير يوجهه لا يوجهه لا يأتي بخير يوجهه لا يأتي بخير يأتي يأتي फिर से पढ़े वहुवा कल्लुन وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض ولله غيب السماوات والأرض ولله غيب السماوات والأرض ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب फिर से पढ़ें देख कर وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير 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 والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا لا تعلمون شيئا
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون والأفئدة हमजा को हमजा ही पढ़े फिर से والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله फिर से पढ़े ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون फिर से पढ़े إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون फिर से पढ़े इस आयत को शुरू से अलम यरौ ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله